النهارده قلت اجرب معاكم بقى البسطرمه العراقي اللي نازله، اللي الناس كلها بتعملها على السوشيال ميديا. انا قلت استنى لما الاقي كميه ناس بتشكر فيها وهعملها لكم. وفعلا طعمها وريحتها بتجيب لاخر الدنيا. تحفه بجد، طعمها بسطرمه. انا قلت استخدم ربع كيلو لحمه مفرومه اجربها الاول، ولو نفعت هعمل بعد كده كميه. وجبت بقى توم وكزبره وفلفل اسود وكمون وملح وبابريكا. البابريكا دي عشان اللون، عشان ما حبيتش احط لون تاني. وجبت معلقه حلبه مطحونه وحطيتها عليها. هي معلقه كفايه قوي على ربع كيلو، ما تحطيش اكتر من كده عشان ما تمررش معاكي البسطرمه بتاعتك. جبت الكبه ونزلت فيها بالكميه اللي انا حطيتها بتاعت اللحمه المفرومه والبهارات، وضربتها. ودي النتيجه بتاعتها، انا عايزاها بنفس الطريقه دي ناعمه. هو ده قوامها وهي دي النتيجه. جبت بقى اكياس تلاجة وقسمتها نصين. عملت لي كيستين بس، يعني ما عملتش اكتر من كيستين عشان ما حدش يعمل اكتر من اكياس في الربع كيلو. لا، هي كيستين. ولازم تفرديها فرد ناعم كويس جدا، ولغايه لما تبقى رقيقه معاكي. هتقطعيها بظهر السكينه زي ما انت شايفه مربعات، عشان لما تيجي تطلعيها من الفريزر تحطيها على طول في الطاسه. وهي دي كانت شكلها لما عملتها في قلب الكيس. هحطها في الفريزر تتجمد معايا، وبعد كده اطلعها بقى على التسويه بتاعتها. جبت طاسه، حطيت فيها معلقه سمنه بلدي، وحطيت فيها المربعات بتاعه البسطرمه اللي انا عملتها وشوحتها. وهنزل عليها بالبيض ورشه فلفل اسود ورشه ملح، وبس كده. وبألف هنا وشفا. بجد اختراع كان هايل، وطعمها حلو، وريحتها بجد جميلة جدا. والله عايزاكم تجربوها. انا قلت استنى عليها لغاية لما اشوف الناس كلها تعملها، وفعلا جربتها وعجبتني الطريقة. جربوها والله هتعجبكم جدا. عايزة بقى لايكات كتير قوي للفيديو، وتشكروني فيها وتقولوا لي رأيكم فيها ايه في التعليق.